والجماعة الله يرزقهم يهون على السنة والجماعة نصر ياغني الله يرزقهم وحساب تبارك الله يرزقهم يهون جل قطعت دمو ያልከበረው ቀብሮ ያላገባው አግብቶ ያልወለደ ወልዶ የወለደው ድሮ ያልከበረው ቀብሮ በሌላ ምንገናኝ አላህ ያርገን ይሁን የሞላ ቀጣዩ ውቁፍ ላይ ምንገናኝ አላህ ይሁን ሁሉም መውቁፍ እንግዲህ አላህ ያርገው ለበይክ ብለናል እስቲ ለበይክ በሉ ለበይክ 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 لا شريك لك لبيك لا شريك لك إن شاء الله من كلهم جميع فقه وجزء إلى الله يرجع يهون جلس حياة الله يرجع عيد من السنة إلى السنة الله يرجع كل زي الله يرجع زارمين تجمين الزامين إذا تقوم الساعة على سنة والجماعة يا الله يرجع اللهم صل وسلم جزاكم الله خيرا